السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم التنزيل: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا ونبينا محمد القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وحياكم الله في مجلس من مجالس العلم، مجلس النظم القرآني. وهذه المحاضرة سيكون لها مذاق غير المذاقات التي تعودتموها في محاضرات سابقة. إن لب هذه المحاضرة هو في النظم القرآني، ونسأل الله العظيم لنا ولكم القبول. اللهم افتح علينا مرامي كلامك، اللهم افتح علينا مرامي كلامك يا رب العرش الكريم. قبل الشروع في هذه المحاضرة هناك بعض الأمور التي ينبغي عليها لطالب العلم ولدارس القرآن أن يهتم بها، فإذا ما عرفها وتوافرت عنده حري به أن يكون قارئا لكتاب الله. ونحن في كتاب الله مطلوب منا التدبر لمعرفة أسراره ونكاته النظمية. أول هذه الملاحظات والدقائق التي سطرتها أن هذا القرآن الكريم معجز، وهو كلام الله تكلم الله به سبحانه. فالقرآن كلام، وليس كما ادعت الفرق الضالة أنه مخلوق. فهذه أول لقطة ينبغي على طالب العلم وقارئ القرآن أن يعرف هذا، وهي كلام الله المتعبد بتلاوته من سورة الفاتحة إلى سورة الناس. فما بين دفتي هذا المصحف هو كلام الله. ثانياً، على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم غير المعجزات الحسية الكثيرة، لكن هذه المعجزة هي التي كانت خالدة الدهر وأبدية الدهر. ولا زلنا إلى اليوم ندرس القرآن الكريم أكثر من 300,000 رسالة في القرآن الكريم، ولما نصل إلى منتهى هذا الكلام العظيم. إن أول جيل طولب بالتحدي الذي طالبهم الله به هو جيل الجاهليون، جيل الجاهلية، أصحاب الجهل، هم أرباب الكلام الفاخر، وهم أهل الشعر الشاعر. ومن هذه المنطلق بدأ سبحانه وتعالى يتحداهم، والتحدي سأشير إليه هنا في ضوء هذه المحاضرة، لو لم نخرج إلا ب5 فوائد. أسأل الله العظيم أن تكون لنا عونا على طاعته وقبولها عندنا. ثم إنه ينبغي على الدارس وعلى القارئ أن يعلم أن الشعر الجاهلي لا يمكن فهم الشعر الجاهلي بمعزل عن القرآن الكريم، ولا يمكن فهم القرآن الكريم بمعزل عن الشعر الجاهلي. فهناك علاقة وثيقة بين الشعر الجاهلي وبين القرآن الكريم، وعلى ضوء الشعر الجاهلي يفسر الكلام. والتحدي الذي تحدى الله به العرب هو للشعراء الجاهلية، ولا يمكن أن يأتي قوة التحدي في العصر الإسلامي، ولا في العصر الأموي، ولا في العصر العباسي بفترتيه، ولا بالعصر الدول المتتابعة، ولا بالعصر الحديث. التحدي هو للشعر الجاهلي، لأنهم أرباب الكلام الفاخر وأهل الشعر العالي،
وأهل النمط العالي وأهل الكلام العالي، وما قيل عن الشعر الجاهلي من أنه شعر شبقي جنسي شاط، هذه من لوثات الاستعمار ولوثات التغريب التي تسعى إلى أن يفصل بين القرآن الكريم ولغة العرب، فطيبوا بها نفسا. إذن ثم إنه لا يمكن أن يأتي بعد هذا الشعر قوم يتحدون النظم القرآني. ولذلك قال الله سبحانه وتعالى: فإن لم يستجيبوا لك، فإن لم يستجيبوا لكم في هود فاعلم أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون. إذن هذه نقطة مهمة جدا. النقطة التي بعدها أن الله تحدى العرب وهو يعلم أنهم يقبلون هذا التحدي، ولذلك ما وجدنا ذكرا أنثى عبدا حرا كبيرا صغيرا وزيرا غفيرا لم نجد أحدا منهم شكك في هذا القرآن، إنما بهتوا أمام هذا القرآن. وستجدون عندما نبدأ في التطبيق بدأ التحدي، نعم بدأ التحدي، قبلوا هذا التحدي، لكنهم لم يستطيعوا أن يأتوا بمثل هذا الكلام الذي تكلم الله به من جنس كلامهم أن يباروا هذا القرآن، ولذلك بهتوا، وسنشير إلى هذا. ثم إن عندما تحداهم لم ينصب لهم حكما يحكم بينهم، بين الكلامين، بين كلام الله وبين كلام العرب، لأنهم يعلمون أسراره ومضامينه، ما كان في داعي أنك تنصب حكما. كانوا ينصبون النابغة الذبياني في الشعر الجاهلي، يحكم بين هذا وبين هذا، أنت أشعر من هذا وهذا أشعر من هذا. القرآن لم ينصب لهم حكما، أنتم ستدركون معانيه وستدركون أسراره وستدركون أساليبه، وأنا أطالبكم بالتحدي. إذن هذه النقطة. ثم إن هناك قضية لا بد من الإشارة إليها قبل دراسة التطبيق، وهي أن المجاز والاستعارة والتشبيه علم البلاغة لب القرآن الكريم، ولو سقط المجاز من القرآن الكريم، ولو سقط التشبيه من القرآن الكريم، ولو سقط الاستعارة من القرآن الكريم والكناية، لا ضاع كما قال الإمام السيوطي شطر الحسن. ولذلك القرآن الكريم ملآن بالمجاز وملآن بالاستعارة وملآن بالكناية. لم تقرأوا قوله تعالى: والصبح إذا تنفس؟ ألم تقرأوا قوله تعالى: وآية لهم الليل نسلخ منه النهار؟ ألم تقرأوا قوله تعالى: يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت؟ ألم تقرأوا لب الاستعارة وقمة الاستعارة في كتاب الله: واشتعل الرأس شيبا؟ فهو تدور رحى الأساليب القرآنية الفنية على هذه الأقطاب الثلاثة. فهذه قضية. قليل القرآن وكثير القرآن معجز. سورة الكوثر في إعجازها كسورة البقرة في إعجازها، فالقرآن معجز، معجزة أبدية باقية على الدهر كله. هناك قضية أنه لا يمكن فهم القرآن إلا بمعرفة السياق. هذا السياق إما أن يكون قبلياً قبل الآية أو بعد الآية أو السورة كلها. ولذلك تشتد الأحداث في سورة البقرة وتتفكك في سورة الأعراف. عندما نقرأ القرآن الكريم نجد القضية أثيرت في البقرة، ونجد الفكة والحبكة انفكت فين؟ في الأعراف. وهذا من قمة الترابط. كنت قلت زمان لطلابي في الجامعة: القرآن كله من أوله إلى آخره كلمة واحدة. وحينئذ راحت الكلمة وأصبت بالعرق
وقلت لعلي قد تأليت على ربي أو بالغت أو تكبرت أو تجبرت أو أخذتني العزة أخذني الكبر فقلت هذه الكلمة. وهو كان اندفاع مني لدراسة القرآن. خدمت كتاب الله أكثر من 30 سنة وأنا أقلب صفحاته، بحوثي كلها في القرآن الكريم ودراساتي كلها في القرآن الكريم من زمن. ثم قذفت بهذه الكلمة، ثم خرجت من المحاضرة وقلت رباه يا رب تعلم ما ألم بي، وظللت حزينا. وفي يوم من الأيام فتح الله علينا وأنا أراجع رسالة الدكتوراه في الرازي، الفخر الرازي، إذ بالرازي عفى الله عنه ونضر الله وجهه وكرمه يقول لي القرآن من أوله إلى آخره وحدة واحدة. فأخذت أبحث في هذه الوحدة، فإذا الوحدة هي لا إله إلا الله. كل الأنبياء دعوا إلى لا إله إلا الله، وكل الحشد في القرآن الكريم من أوله إلى آخره كله لخدمة هذه كلمة التوحيد. وهذا ما تبين لنا في التحليل عندما نحلل الآيات. إذن هناك سبب لماذا لم يتحدى العرب القرآن الكريم. كل شيء عندهم. هل الذي أعجزهم الألفاظ؟ هل هي المعاني؟ هل هي الحروف؟ هل هو الإيقاع؟ هل هو الخفة في النطق، في السكنات، في النبر، في النغم؟ هل هو في الصوت؟ كنت أيضا كان عبد القاهر رحمه الله توقف عند هذه الستة: الحروف، الألفاظ، المعاني، الخفة، الإيقاع، الحركات، النبر. لم يتعرض رضي الله عنه إلى الصوت. هل الصوت أدركه عبد القاهر؟ هل الصوت غفل عنه عبد القاهر؟ هل الصوت أدركه عبد القاهر ولم يخبرنا؟ ولعمري عندما درست الصوت وجدت بغية البلغاء. هناك آية في كتاب الله سبحانه وتعالى في سورة يونس، وانتبهوا معي وحاولوا أن تستوعبوا ما أقوله لكم. هذه الكلمة القوية كانت أساساً للدراسات الصرفية واللغوية والصوتية. انتبهوا معي. قال الله تعالى: قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق. هل من شركائكم من يهدي، مد منفصل، من يهدي إلى الحق. قل الله يهدي للحق. على طول يهدي، طريق طويل، إلى الحق، إلى الله. تمام؟ يجي على طول بعدها قل الله يهدي للحق. وقف. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي. هذه الكلمة كانت بابا للدراسة الصوتية. تعالوا معي. يا مفتوحة، يهي الهاء هاوية، يهد.
توقفت الهداية على حرف الدال. إذن الطريق في أسفل الحلق، طريق الكفر في أسفل الحلق. يهد يهد يهد، توقفت على الأسنان اللثوية. يهد دي، سقطت به. الدرس الصوتي. مثال ثاني، التوبة. التوبة يفضح الله المنافقين في الحرب. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا. إذا الخطاب لمن؟ يا أيها الذين، ما لكم، شوف كيف الأدب، ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله. انتبه معي للقطة، لأن القرآن بالصوت يصور. الآن أمام صورة سيعرضها القرآن الكريم لك. ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله قلتم. شفت كيف رسم، كيف القرآن يرسم؟ إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله، شاهدوا في سبيل الله. الآن قال ما أحب الحارب، العنب والبخار والنسوان والعوال والبل والغنم والبقر والماء والمدينة الصيف يهول، نروح لتبوك ونحارب الروم. فرسم الله لهم: ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله. انتبه للحرف الشديد، يبغى يقول ما يقدر. قل وقف، قلتم. هذه واختها موجودة تحتها في سورة ثانية: وإن منكم لمن ليبطئن. تمام. إذا ما الذي حرولهم باهتهم؟ النظم القرآني. المعجزة فين؟ في النظم. وش النظم؟ النظم يا مشايخ، النظم اللي هو التركيب. احفظوا هذه ودينوا الله بها، في إعجاز علمي، في إعجاز غيبي، في إعجاز كلها. لا، التحدي الذي أراده الله سبحانه وتعالى هو النظم. وش النظم؟ التركيب. إيش التركيب؟ تكاتف الكلمات في القرآن، تلازم الكلمات، تآخي الكلمات، تعانق الكلمات، واحدة تأخذ واحدة، واحدة تأخذ واحدة، كما قال أبو حيان والزمخشري: آخذة بحجز بعضها. هذه تأخذ بعنق الثانية، وهذه الثالثة تأخذ الرابعة، والرابعة تأخذ الخامسة، والسابعة تأخذ الثامنة، والثامنة تأخذ التاسعة، والتاسعة تأخذ 100,000 لأن تنتهي. فالقرآن من أوله إلى آخره كذا. هذا النظم، هذا الإعجاز اللفظي أو الذي طالب الله به الكفرة، النظم. والنظم هو التركيب. طيب، إيش آيات التحدي؟ 5 آيات تحدى الله بها العرب في سور القرآن موزعة، مكية ومدنية. وإن كنتم في ريب، الريب الشك، وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. احفظوا كلمة مثله. الحدث الثاني: أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من شهدائكم من دون الله. الثانية: أم يقولون افتراه قل فأتوا ب10 سور من مثله. مفتريات. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا لا يأتون بمثله. أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث من مثله إن كانوا صادقين. إيش المثلية؟ المثلية يا مشايخ أن تكون الآيات مترابطة متساوقة متآخية متعانقة، بعضها يأخذ من بعض من أول ورقة حتى آخر ورقة. نظم القرآن الكريم، هذا هو النظم القرآني.
فانتبهوا. طيب الإعجاز وما الإعجاز؟ فيه إعجاز عددي نعم، فيه إعجاز غيبي نعم، فيه إعجاز لفظي اسمه غيبي مستقبلي، غيبي حاضر موجود، صدقت، لكنه ليس مناط التحدي، ليس مناط التحدي الذي أراده الله. فمناط التحدي هو الأسلوب والنظم والتركيب، وبينت لكم هذا. ولو قدر الله لنا محاضرات أخرى سنشير إلى هذا. طيب ما موقف العرب من القرآن؟ حرصا على الوقت اخترت موقفين. الموقف الأول موقف الوليد بن المغيرة. الوليد بن المغيرة أكبر ذائقة نقدية في العصر الجاهلي، أبو خالد بن الوليد وأبو الوليد بن الوليد، أكبر ذائقة، وهو القائل اعصبوها براسي. قالت قريش من اللي ممنعنا من الرسول ده؟ ايش نظركم يا جماعة في دار الندوة؟ من نرسل؟ قال ما حد، أنا عمر. قال لا أنت لا، إنها فيك يا أبو الوليد. يا قوم قالوا ما فيه، في ظهرك. ذهب إلى النبي عليه الصلاة والسلام. كان النبي عليه الصلاة والسلام إذا دخل عليه المشرك يقول له اسمع اسمع، من جاء لك الحكاية ولا رح اسمع. فدخل عليه، عرض عليه العروض، نعرسك ونهبك ريس ونعطيك المال. قال اسمع يا أبا الوليد، اسمع يا أبا الوليد. ثم تلا عليه من سورة فصلت حتى إذا وصل إلى الآية 11 التي فيها وإلى عاد ما أبغى، خلاص خرج من عنده بغير الوجه الذي دخل به. فرأته قريش قالت والله لقد دخل بوجه وخرج بوجه، وما ذاك إلا أنه قد صبع أو استحلل كلامه. فقالوا يا أبا الوليد وإيش السالفة؟ قال والله إنكم لا تعلمون يا قريش، إني أعلمكم بالشعر وأعلمكم بالرجز وأعلمكم بالقصيد وأعلمكم بالخطابة وأعلمكم بسجع الكهان. والله لقد سمعت من محمد كلاما ما هو من كلام الجن ولا من كلام الإنس. إن بدأ الآن أول بذرة للنقد الفني في القرآن الكريم يضعها الوليد بن المغيرة، وأول بذرة للنقد الموضوعي يضعها عمر بن الخطاب رضي الله عنه. ولا زالت الدراسات من ذلك الحين إلى يوم قيام الساعة لا تخرج من هاتين النقطتين، نقطة الوليد بن المغيرة ونقطة عمر بن الخطاب. أما نقطة الوليد بن المغيرة ونعم ما قال، كافر إيه كافر، لكن نعم ما قال. في هناك مسلمين يجحدون القرآن، مسلمين محسوبين علينا من الجلدة، يطعن في القرآن ولو كان وقت متسع أعطيتك الشبهات حقتهم. أولها إن هذان إلا خصمان، إن هذان إلا ساحران، هذه أول واحدة، لكن ما في وقت. طيب إيش يقول المغيرة؟ يقول المغيرة والله إن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة وإنه يعلو ولا يعلى عليه، أعلاه مثمر وأسفله مغدق وإنه ليحطم ما دونه. كل الدارسين بالاستثناء عرضوا لهذه لكنهم لم يدققوا في كلامه. كل الدارسين عرضوا لهذا النص لكن ما وجدنا من يدقق في كلامه. فتح الله علينا فقلت الحلاوة التي قصدها الوليد يريد سهولة النطق بمفردات القرآن، وهذا ركن من أركان البلاغة، أن تكون الألفاظ سهلة مأنوسة غير مستوحشة، وأنه شهي جذاب للنفوس خلاب للعقول ترتاح إليه الأرواح. وأما الطلاوة التي أشار إليها الوليد فهو أنه محلا بألفاظ جميلة ونغم مقبول. اقرأوا إن شئتم سورة النجم. ليش اختار ربي ضيزة؟
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذن قسمة ضيزى. ما كان في كلمة جائرة ما تأدي، طيب ظالمة ما تأدي، طيب ضيزة هي تأدي. ليه؟ لأمرين. هم الكفرة لما قالوا إن الله يأخذ البنات وحنا نأخذ الأولاد، أتوا ببهتان عظيم. كيف تعطيني البنت وانت تأخذ الولد؟ أنا الرب، يعني لو سلمنا جدلا انت قاسم على الأقل لك ولد وبنت، بنت ولد، أما لكم تعطوني البنات وتأخذون الأولاد فهذا بهتان لم تجري به العادة، وهذا افتراء. ولذلك ما دام أنكم افتريتوا بهذا فأنا بجيب لكم لفظة غريبة بناء على التقسيم الغريب في اللفظ والمعنى. فأما اللفظ فهي أن تتساوى في النغم الموسيقي: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى. بعدين تلك إذن، بعدين شوف النظم تلك إذن، استخدم الرب إذن النتيجة، تلك إذن إيش؟ قسمة ضيزى. إذن هنا جاءت كلمة ضيزى على فعل نغمها الموسيقي يتساوى مع الصورة كاملة. طيب والمعنى الثاني؟ المعنى الثاني أنكم لما جئتم بالافتراء والبهتان ناسب أن آتيكم بلفظة لا تأنسون إليها ولا تعرفونها، وهذه من الفرائد القرآنية التي وجدناها في القرآن، بالإضافة إلى يهدي وبالإضافة إلى فجوة وبالإضافة إلى رقود وخمط وإثل وغيرها. طيب هناك مشايخ الوليد، جاء واحد بدوي شايب معه بعير ودخل وربط البعير وقال: أين أجد محمد بن عبد الله؟ ما كان النبي يتميز على صحابته معه. أين أجد محمد بن عبد الله؟ قالوا: هذا موجود. قال: يا محمد؟ قال: نعم. قال: أتيتنا بأربع كلمات لم نعرفها ولم ننطقها ولم نسمع منها، ما سمعنا بها. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: وما هن الأربع؟ قال: تقول نهزأ، تقول نستهزئ ونحن نقول نهزأ، وتقول قسورة ونحن نقول أسد، وتقول عجاب ونحن نقول عجيب، وتقول كبارا ونحن نقول كبير. من أين أتيت بها؟ فأصيب النبي عليه الصلاة والسلام يعني كأن به ينتظر المدد حتى يأتي إليه ويتحاور معه. وهذا كلام الله، والكلام هذا في فترة العصيبة يدخل بدوي ثاني مع بعير يربط البعير. أين محمد بن عبد الله؟ قال: النبي عليه الصلاة والسلام مشهور بهذا. جاهدي قال: أبغى أستفتيك. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: هات سؤالك. وقاعد مع هذا. فرجع النبي عليه الصلاة والسلام: إيش قلت؟ ما سمع سؤالك، أعد سؤالك. فأعاد سؤاله. فرجع النبي عليه الصلاة والسلام يتكلم مع ذي، فقال: ماذا؟ أعد سؤالك وما سمعته. انتبه للوحي. قال له: يا محمد أتستهزئ بي؟ إذا نقول نهزأ جابها هذا العربي: الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أتستهزئ بي يا ابن قسورة العرب
وأنا تراني رجلا كبارا إن هذا لشيء عجاب، إن هذا لشيء عجاب. فقال المشكك: يا محمد، قد سمعت وأدركت ووعيت وأشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله وأن هذا الكلام كلام الله. لا أطيل. هناك الحروف المقطعة: ألف لام ميم حاميم قاف نون كاف ها يا عين صاد حاميم عين سين ألف لام إلى آخره. إيش السر في هذه الحروف؟ سر الحروف المقطعة العلماء ضربوا ب40 قولا إلى 50 قولا. أجودها اثنان، وأجود الاثنان الثاني. أما الأول فقالوا هي فواتح استفتح بها الكلام. ألف لام ميم، حنصلي الفجر يجيك الشيطان ترى بيقرأ السجدة، ترى بيقرأ البقرة، يمكن يقرأ العمران. ألف لام ميم، إذن هي فواتح وتنبيهات، فواتح وتنبيهات. الأمر الثاني وهو المعجز وهو المختار وهو الذي اخترته: ألف لام ميم حا ميم. هذه مواد خام: حا ميم ألف لام كاف، مواد خام. يا قريش، قد نظمت كلامي هذا كله من جنس هذه الحروف المقطعة، فأنتم تقولونها في أشعاركم وفي خطبكم وفي عهودكم وفي مواثيقكم وفي مراسلاتكم. أنتم تعلمون جنس هذه الحروف التي تكلمت بها، فجيئوني بمثل هذا النظم. يا سلام، يا سلام على التحدي يا مشايخ. كذا نتعلم صح، كذا نتعلم صح. إذن هنا الله يقول لهم: قد تكلمت بحروفكم التي تتكلمون بها وتتحدثون بها، ائتوني بمثل هذه الحروف التي في شعركم ومعاشكم وجيئوا بمثل هذا النظم. فبهتوا كلهم، ولم يستطع أحد أن يأتي بمثل هذا القرآن. وإن مد الله في العمر واجتمعنا، فقد اخترت هنا لكم بعض الأشياء الحلوة كذا لكم، ولكن فيما بعد إن شاء الله تعالى إن مد الله في العمر سننا سننا أخرى. طيب، الحروف المقطعة، ليش هو استخدم الحروف المقطعة؟ أولاً هذه الحروف المقطعة عدد الحروف المعجم 29 حرف، خذ نصها وجمعت للشباب اللي يدرسون، وجمعت في قولك: نص حكيم قاطع له سر. جمعوها في 14 حرف. ايش 14 حرف؟ نص حكيم قاطع له سر. تمام. فهو أخذ من المستعلية نصفها، من الرخوية نصفها، من الشديدة نصفها، من المنفتحة نصفها، من المستعلية نصفها، من القلقلة نصفها. هذه اللقطة الأولى. طيب، كل سورة تبدأ بطاء يذكر فيها قصة موسى. كل سورة تبدأ بطاء تذكر فيها قصة موسى. كل سورة تبدأ بحاميم يأتي بعدها والكتاب المبين أو تنزيل الكتاب المبين. كل سورة تبدأ بألف لام ميم
يستعرض فيها الخلق، أول الخلق وأوسط الخلق وآخر الخلق. هناك صور لم يذكر القرآن الكريم بعدها بالكتاب العظيم. ألف لام ميم ذلك كتاب لا ريب فيه، حاميم والكتاب المبين. طيب في ألف لام ميم ذكرتها يا ربي، ما جئت فيها بذكر للكتاب. إيش السورة هذه؟ السورة الأولى مريم حامي كاف ها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا. ليش ما جيت بالقرآن الكريم فيها؟ جيت بها في مريم بس على طول. قال لما كانت الحروف إعجاز في ألف لام ميم ذلك كتاب لا ريب فيه، فقصة مريم وقصة زكريا وقصة عيسى بن مريم والأحداث الساخنة في الحمل والولادة كانت مناطا للإعجاز، فاكتفينا بهذا. الصورة الثانية ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين، لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. هلكت الفرس على يد الروم وهلكت قريش على يد محمد في نفس اليوم. بدر في مكة والروم والأكاسرة في كسرى هلكوا في نفس اليوم. طيب ليش ما هبت بعدها والقرآن الكريم؟ قال لأن غلبة الروم أخبار غيبية، فهذا الخبر الغيبي استحق أن يكون في أوله. طيب العنكبوت ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. قال أكبر فتنة للإنسان فتنة في دينه. الله أكبر، بارك الله فيك. إذن هنا أول فتنة يحاسب بها الإنسان فتنة الدين. تروح الأموال مع السلامة، يروح البو ولم فتنة الدين من أخوكم. إن الله لا يبتلينا في ديننا، الله لا يبتلينا في ديننا يا مشايخ. تمام. طيب كذا إلى حد ما أوجزنا لكم ربع المحاضرة. نبدأ الآن في التطبيق. أول ما اخترت لكم البسملة، يعني دائما تقول بسم الله الرحمن الرحيم، يقول بسملة. إيش معنى بسملة؟ يعني بسم الله الرحمن الرحيم. طيب حسبلة، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. طيب الحوقلة، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. طيب الهلهلة، لا إله إلا الله، يسمونها النحت، تنحت من كلمتين كلمة واحدة، مثل عبد الدار عبدري، عبد الشمس عبشمي. طيب عبد الله بن عباس وعبد الله بن عمرو العبادلة. تمام. إذا يسمونها إيش؟ النحت، يسمونها النحت. طيب البسملة فيها 3 أوجه يا مشايخ. هل هي من الفاتحة أو ليست من الفاتحة؟ الشافعي والنووي وابن مبارك قالوا هي آية من الفاتحة ويجهر بها. الشافعي والنووي وابن مبارك قالوا آية يجهر بها. أبو حنيفة وأحمد قالوا آية لكنها لا يجهر بها، تقرأ سرا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. إذن جهر. مالك ليست آية من الفاتحة. علماء اختلفوا في هذا، وليس مناط تحرير محل النزاع هنا. وإن كنت أذهب إلى أنها، ولست أنا اللي أذهب، هم اللي ذهبوا. المذهب عندنا الجمهور أنها تقرأ سرا. طيب ليش قال بسم الله؟ قال بسم الله الرحمن الرحيم تستحب في أول كل عمل. شيبان الله يحفظنا وإياهم ويجزيهم عنا خير الجزاء، شيباننا وأهلنا وأهلكم ما يفك بسم الله من على همه. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. حتى هو عند الصرافة بسم الله الرحمن الرحيم،
عند بائع التمر بسم الله الرحمن الرحيم حتى أشوف. إذن ما يفك ذكر الله. إذن يستحب بها في كل قول وفي كل عمل، في أكلك، في شربك، في خروجك، في دخولك، في حتى زوجتك. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، قولا ليه؟ إشادة تبركا بسم الله، وإشادة بسم الله، وتنويها لاسم الله. وعندما أقول ذلك العبون ذلك العبون ذلك العبون، أقول بسم الله الرحمن الرحيم، اللي هم كلهم طالعون فيني. إذا أنا جذبت أسماعهم إلي، ففيها جذب وشد وانتباه، ففيها جذب وشد وانتباه. وفيها أيضا تنبيه، لأن الأمر الذي سيأتي بعد بسم الله أمر ذو بال، أمر مهم. عندما أقول بسم الله الرحمن الرحيم، إذن فيه لو قرأ اللي في الأخبار أمر ملكي بسم الله الرحمن الرحيم كلكم. إذن هنا أمر يعقبها أمر ذا بال. طيب، لماذا بدينا التحليل؟ لماذا لم يقل بالله؟ ليش قال بسم الله ما قال بالله؟ أولاً لأن التبرك بالاسم، التبرك بالاسم وليس بالذات. ما أنت تسحب ربي معك في كل مكان، لكن اسمه مصاحب لك. يعني ربي ما يسكن في مكان، ربي على عرشه ومعنا بعلمه، فلا يكون معي في البقالة في المسجد في لا، مستحيل. هو على عرشه سبحانه وتعالى، مستوٍ على عرشه، استواءه معلوم، ولا يفوته ولا يعزب عنه شيء، يدرك الأبصار كلها. قال أحد العلماء له في كل لحظة 370 لحظة، وكم الأرض بالنسبة له. طيب، هذه النقطة الأولى. ثم إنه يريد أن يشرع لنا أن تذكر اسم الله في الذبح، في العمل، في القرآن، في الأكل، في الشرب، تذكر اسم الله. ثم للفرق بين لو قلت بالله قسم، لأن الباء تالله بالله والله كلها قسم، فللفرق بين القسم وبين التيمم. طيب، بسم الله قال الزمخشري حذف ما قبل بسم الله. وش اللي حذفه؟ اقرأ بسم الله. طيب، ليش حذف الفعل؟ اقرأ بسم الله، اتلو بسم الله، ادعو بسم الله. ليش حذف الفعل؟ قال حذف الفعل لثلاثة أمور. حذف الفعل دل على ثلاثة أمور. أولاً أن بسم الله أهم وأدل وأعظم في الاختصاص، أهم وأعظم وأدل في الاختصاص به سبحانه وتعالى. طيب، الباء يا مشايخ، لما أقول لكم كتبت بالقلم، كتبت بالقلم، الباء هنا للآلة، الباء هنا ايش؟ آلة. ذبحت بالسكين، الباء هنا ليش؟ للآلة. طيب، بسم الله قال هي للمصاحبة، الباء هنا للمصاحبة، فاسم الله يصاحبك في كل أحوالك، ملصق بيك. فالإلصاق والمصاحبة هو معنى الباء في قوله تعالى بسم الله. تمام. بسم الله، الله، الله أعظم، أعظم وأكبر وأجمع أسماء الله الحسنى. اسمه الله، ولم يسمى أحد بالله. سمعتوا أحد اسمه الله؟ ما في أحد اسمه الله. هذا علم لا ينون، مخصوص به سبحانه وتعالى. لم يسمى أحد باسمه البتة. وقيل هو مرتجل وقيل هو مشتق.
وقيل إذا كان مشتقا يكون من لاها، تحيرت العقول في هذا الرب شو. وقيل من أله يأله إذا قصد وعبد. تمام. ويذكر اسم الله سبحانه وتعالى في الأمور المخيفة. اتق الله، واحد ظاهر اتق الله، خاف من الله، إذن لا يرهبه إلا هذا الاسم. فالله هو يستعمل في الأمور الكبرياء والعظمة والقوة والجبروت، هذا اسم الله. ستجد الله اسماء أخرى، لا، اسم الله يستخدم في الأمور التي فيها تفرد، فيها كبرياء، فيها جبروت، فيها شدة. ولذلك يقول الله تعالى في آل عمران: ويحذركم الله نفسه، ويحذركم الله نفسه. طيب، ليش بدأ بلفظ الله؟ ما قال باسم الرحمن، ما قال باسم الرحيم؟ ليش اختار اسم الله؟ اختار اسم الله لأنه اللفظ الدال على توحده وتفرده بالألوهية والعبودية، فلاقى هذا الاسم لهذا الرب سبحانه وتعالى. طيب، لماذا تقدم اسم الله على الرحمن الرحيم؟ لماذا تقدم اسم الله على الرحمن الرحيم؟ تقدم اسم الله على الرحمن الرحيم جرياً على عادة العرب. العرب يذكرون الاسم محمد، ثم يعطونه الأوصاف: محمد الشيخ العظيم العلامة الدكتور الكذا شيخ العرب. إذن العرب تذكر الاسم ثم تذكر الصفات. قال الله تعالى: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. بعدين الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. شفتوا كيف؟ إذن يذكر اسمه ثم يذكر صفاته، واسمه واحد بس الله. 99 دي كلها صفات له، صفات ليست أسماء، هي صفاته: صفة الرحمة، صفة العلم، صفة الكبر، الرحمة، العلم، السمع، البصر، إلى آخره. تمام؟ طيب، الاسم الثاني الرب. أنا جيت بالله بعد جيت بالرب. الرب فيه الشفقة، فيه العطف، فيه الرحمة، فيه الحرص، فيه الإيتاء، فيه الإعطاء. البو نسميه رب الأسرة. ليه رب الأسرة؟ لأنه يرحمهم، يطعمهم ويعطيهم ويهذبهم ويصلحهم ويشد على أجرهم ويعينهم. أما قال عبد المطلب: أنا رب الإبل. رب الإبل. النبي عليه الصلاة والسلام الرب يأتي في العطف والهداية والشفقة: فتاب عليه، فتاب ربها فاجتباه ربه فتاب عليه ثم هدى. وبعدين الخبيث فرعون قال: فمن ربكما يا موسى؟ فمن ربكما يا موسى؟ قال: ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. ولا أعلم لفظاً اقترن بالرب إلا لفظ العطاء. لا أعلم لفظاً اقترن بالرب إلا لفظ العطاء. قال الله تعالى: وما كان عطاء ربك محظورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا ولسوف يعطيك ربك فترضى. إذن لا أعلم لفظا اقترن بالرب إلا لفظ العطاء، وهو من الألفاظ المشتركة. ألم يقول الله سبحانه وتعالى في يوسف: واذكرني عند ربك، اذكرني عند ربك
عند السيد. ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعنا. أما أحدكما فيسقي ربه خمرا، إذا اشترك اللفظ مع هذا. طيب، أما إذا قلنا أنا رب الدار فيلزم فيه الإضافة، تقول محمد رب الأسرة، ولا تقول محمد رب في الأسرة. إذا قلت محمد رب في الأسرة كفرت. مع المخالق إضافة، رب الدار، رب الإبل، رب السيارة، رب الأسرة. طيب، بعدين جت بعدها بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن يا مشايخ على وزن فعلان. أقول عطشان، يعني بلغت بي حرقة العطش، كل شوي وأنا أشرب، وتمتلي وبعدين خلاص، بعد شوي عطشان. طيب، سكران، غضبان، يروح الغضب ويرجع، ذا اليوم غضبان، ذا اليوم بعد بكرة أشوى، بعدها غضبان ويرتفع الغضب. يقظان، نعسان، جوعان، هذه على وزن فعلان. الله سبحانه وتعالى رحمن، رحمن على وزن فعلان، أي أن هذه الصفة التي على وزن فعلان أنها ممتلئة رحمة. فالرحمن رحمة غير منتهى لا تدركها أنت، وهذه الصفة تفيد التجدد. رحمته إيش؟ متجددة، ورحمته متحدثة، ورحمته مليئة، فناسب أن يأتي بالصفة الكبرى الرحمن. ولم يسمى أحد بالرحمن، اختصت هذه الصفة لله سبحانه وتعالى، هذه الرحمن. أما صيغة الرحيم فهي تدل على الثبوت. نقول محمد طويل، إذن صفة ثابتة. محمد قصير، صفة ثابتة. هذه الصفة الثابتة قد تتجدد وقد تتوقف. نقول محمد كريم، اليوم شان معاد البنك إلا 5000، قال معاد أذبح الواحد، إيش عليه منه؟ فراح بخيل. أما صفة الله سبحانه وتعالى رحيم فهي ثابتة ومستمرة ولا تنقص هذه الرحمة. طيب، ليه جمعت بين الرحمن والرحمن؟ كان واحدة تكفي؟ قال لا، ما بجمع، لابد أجمع بين الثنتين، أو للدلالة على أن الرحمة ملآنة غيث لهم وثابتة لا تنقطع. فرحمة الله سبحانه وتعالى ثابتة لا تنقطع. طيب، بدأ بوصف الرحمن، ليه؟ لأنه لفظ دال على صفته. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، فاختار الرحمن لأنه يدل على الصفة ملآنة، الرحمة ملآنة، ولأنه أخص من الرحيم. الرحيم يتساوى فيه العبد والخالق، ولأن التسمية تكون بأشرف الأسماء. طيب، الجمع بين الرحمن والرحيم جناس، يسمونها جناس، رحمن ورحيم مشتقة من الرحمة. طيب، لما يجمع بين الثلاثة الأسماء بسم الله الرحمن الرحيم يسمونه مراعاة النظير. إيش مراعاة النظير؟ أي أن الاسم يستدعي الثاني، الاسم يستدعي الثاني. لما أقول الشمس، إيش اللي يستدعيها؟ لا، الشمس. الكوكب الثاني القمر. الليل تمام. الذهب، الفضة. فبسم الله يستدعيها الرحمن ويستدعيها الرحيم، سموها مراعاة النظير أو التناسب. طيب، لو قال الله سبحانه وتعالى، خلوكم أذكياء، في سورة الرحمن الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الشمس والقمر انتهينا منها، معروف انها كوكب وهاج منور. طيب، والنجم، إذا كان النجم بمعنى أنه كوكب وهاج تستدعيه الشمس والقمر. فهمت يا مشايخ؟
إذا كان النجم بمعنى القمر الوهاج، شمس وقمر ونجم، فهذا النجم الوهاج يروح مع الأسرة حقته، مع ذي ومع ذي. إذا كان النجم بمعنى الشجر الذي لا ساق له، يروح مع من؟ مع الشجر. والنجم والشجر يسجدان. هذا يسمونه مراعاة التناسب أو التناظر. طيب، الكلمة اللي بعدها وإلهكم إله واحد. واحد. وفي آية ثانية يقول الله سبحانه وتعالى قل هو الله أحد. فما الفرق بين واحد وبين أحد؟ هم سواء؟ لا، ما هم سواء. وقلت لكم يا مشايخ وأقولها لكم، القرآن يتفرد عن اللغة بخصائص النظم. تأتي زي ما يجينا الحين، يجينا الأب والأم، يجيب لفظ يخالف اللغة كلها، واللغة اللي تروح تستقي منه. فهنا عندنا أحد وواحد ليستا متساويتين اللفظتين، وإنما هذا له معنى وهذا له معنى، وكل في سياقه، وكل في سياقه القبل والبعدي. طيب، ما قدرت تدركها في السياق القبل والبعدي، ادركها في الصورة كلها. زي يقول والله واحد. تمام. تعالوا نشوف. واحد أي لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له، لا يتعدد. هذه القاعدة، لا يتعدد. ما يصير هذا إله واحد وإله ثاني وإله ثالث وإله سابع وإله عاشر، لا، إله واحد لا يتعدد. ولذلك ما جاءت كلمة، بحثت كثيرا فلم أجد كلمة الواحد في القرآن الكريم إلا وهي ملازمة للقهار. كلمة الواحد ملازمة ليش؟ للقهار. مثل الرب ملازم للعطاء، الواحد ملازم للقهار. قال الله تعالى لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. يوم هي 6، يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. شوف كيف الصورة، وبرزوا. شوف المفرد هنا، البروز. وبرزوا لله الواحد القهار. وقاتل الله النصارى الذين يقولون إن الله ثالث ثلاثة، قد افتروا على الله سبحانه وتعالى وما من إله إلا إله واحد. إذن هذا الإله. طيب، أحد أي ليس مركبا. أحد ليس مركبا من أجزاء. هو سبحانه وتعالى أحد عليم بصفته لا تشبيه له. إذا ذكر الوالدان وجيء بهما مثل قوله تعالى ووصينا الإنسان بوالديه، فإنها تنطلق إلى الأم مباشرة وليس إلى الأب. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته كرها ووضعته كرها. إذا جاء في القرآن ذكر الوالدين فإنما يقصد الأم. الأب يعني الطفل لا، أو الشاب حتى في الثانوي حتى في الجامعة، لا يدرك تعب أمه في حمله وولادته ورضاعه، لا يدرك، لكن يشوفوه يروح السوق يشتري خضرة فاكهة لحم، يروح للغاز يجيب الاسطوانة، عنده عزيمة هو اللي يأتي بالواية التحلية، البو اللي يكد فيرحب يقول الله يرحم بويه ما أنت غير قاعدة، لا. ولذلك قال أمك أمك أمك. إذا ذكر الوالدان في القرآن فالمعنى ينطلق مباشرة على الأم برا بها. قال الله تعالى طيب وبرا بوالديه.
ولم يكن جبارا عصيا. هنا المقام يختلف. ليه؟ لأنه مقام إحسان، ولذلك غلب ذكر الوالدين. إيش معنى التغليب يا مشايخ؟ إيش معنى التغليب؟ التغليب يا مشايخ فن عند العرب. نقول مثلا القمران. إيش نقصد بالقمران؟ نقصد الشمس والقمر، لكن غلب القمر على الشمس لأن الناس يحبون السير في الليل وينبسطون مع القمر والشمس يضايقون منها، فغلب القمران. ما قال الشمسان، قال القمران. طيب أبو بكر وعمر قال إيش؟ العمران. أبو بكر الأول، عمر قال لا، عمر قعد 10 سنين حاكم للأمة، وفي عهده ازدهرت الفتوحات. أبو بكر 3 سنوات. تمام. طيب لما نقول يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، فين النسوة ما يصومون؟ قال لا، دخلوا ضمنيا في قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا، يسمون التغليب. طيب ومريم التي أحصنت فرجها وكانت من القانتين، ما قال من القانتات وهي مرة. ليش قال من القانتين؟ قال تغليبا مع الأنبياء اللي وردوا كلهم في سورة الأنبياء. هذا التغليب. تمام. إذا ذكر يا مشايخ الأبوان، إذا ذكر الأبوان فإنما يقصد به الأب في الميراث. إذا ذكر الأبوان في القرآن يقصد به الأب في الميراث. وورثه أبواه. تمام. وورثه أبواه وورثه أبواه فلأمه الثلث. شفت كيف؟ طيب ما هي داخل؟ لا، الأبوان الأب. ولأبويه لكل واحد منهما السدس. طيب في آية واحدة ثانية نزلت في نفس الأحداث حقت الميراث، قال الله تعالى للرجال نصيب مما ترك الوالدان. لا يتبوأ يا مشايخ واحد يتحدث عن كتاب الله إلا لابد أن يكون قد علم عدة علوم، ولا يقعد بالبيت. إذا ما عنده هذه العلوم، نحو، صرف، بلاغة، بيان، أسباب نزول، محكم، متشابه، فرائض، تاريخ، فلسفة، منطق، فلا يتحدث عن كتاب الله، ولا بتدهوى يروح فيها. هذه الآية لما يقول الله سبحانه وتعالى للرجال نصيب مما ترك الوالدان، هذه نزلت في واحد من الصحابة اسمه أوس بن ثابت، ما أبغى يعطي النسوان ميراثهم، فأدبها الله وقال للرجال نصيب مما ترك الوالدان، ما هي بلك، عطها المرأة والبنات، عطها المرأة والبنات. فالآية قالت الوالدان اللي هم الوالدان اللي هي الأم، اللي هي الأم. طيب. في يوسف ورفع أبويه على العرش، ليش ما قلت والديه؟ أمه معه؟ لا، اللي كان معه ما هي بأمه، خالته، هذه الأولى. فالخالة أم، لكن القضية ما هي باللي ربت يوسف، أبوه اللي رباه واهتم به. هذه القضية الأولى. الثانية أنه لا يصلح أن يرفع العرش ولا يعتلي العرش إلا الرجل، ما هي المرأة تأتي تربع على العرش وتقول أنا الحاكمة، فإنما عبر. ولذلك كل كلمة في القرآن تعبير مقصود، تعبير مقصود. قال الله تعالى والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. الآية في سياق الطلاق. الله سبحانه وتعالى يقول والوالدات. طيب قلت طلقها، ليش ما قلت المطلقات؟ ليش قلت والوالدات؟
بل عشان ذاك اتطلق وقام يضاير وقفه ويعوم، وبعدين ما زال يشوف الدنيا، ضرب 5 في 5 و6 في 7 والكلام هذا خلاص ورط. فحنا قلنا نلطفه ونشعره إنش أنت لا تحزنين، الله معك. فلذلك قلنا والوالدات. ليه؟ لأن المرأة إذا تطلقت أول يوم قالت خذ عوالك، والله ما بزوج واحد ولا أخذ معي واحد، وإنه ما يباريني واحد، وإنه فالله سبحانه وتعالى يعطيها، يقول والوالدات، يعني تريهم عوالش، أنت اللي ولدتيهم، لا تكون ذي الأحكام، اصبري وبيجيش الفرج. فلذلك لا تقول والله لا، عبر باسم والوالدات، يعني لا تنسى لهم الضعف. والله أنا حتى اللي على شيء نحن ما في حضرك، لا. والوالدات يرضعن أولادهن. تمام؟ طيب، وانت الفحل ايش عندك؟ قال ان الله سبحانه وتعالى ما قال لها الوالد، قال والمولود له. ترى انا ماك في ظهرك، ودك باكاش ودك ما تقصد، لا الظاهر في مكاتب العقار ولا في الدكاكين والبقالات والمساجد، لا الظاهر، والله انا في ظهرك، إذن بعطيك إياه والمولود له. تمام؟ فهذه كانت دقة، يذكر بأن عليك الكسوة وعليك نفقته. ما عاد تبغى المرأة خلاص، بتاخذ الحولين ترضع، بعدين النفقة والكسوة عطهم. يلا. طيب، إذا يرد في القرآن الكريم الجمع، الغرفات. نسأل الله في هذه الساعة وفي بيت من بيوته أن يجعل لكم غرفا في الجنة. اللهم اجعل لهم غرفا في الجنة. الغرف في الجنة ليست كالغرفات، كل على عمله. قال الله سبحانه وتعالى، طبعا الغرف والغرفات جمع غرفة، والغرفة في الدنيا معروفة غرفة، آخرها الله أعلم بحالها، هي غرفة مبنية من ذهب ومن فضة ومن جواهر وتلألأ وكالخيمة ليست معلقة وتبعد عن النجوم 70,000 بدك في الكلام. تمام؟ بعدين نجي. إذن هنا الغرف كثرة، جمع كثرة. الغرفات جمع قلة. إذا التقى جمعان غرف كثرة وجمع مختوم بألف وتاء، فهذا كثرة وهذا قلة، وكل له سياقه. تعالوا نشوف. يقول الله سبحانه وتعالى، عدوا معي: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، بس تجري من تحتها الأنهار، بس خالدين فيها، بس نعم أجر العاملين، بس الذين صبروا، بس وعلى ربهم يتوكلون. شفتوا كيف؟ الله يجعلكم منهم، الله يجعلكم منهم ولا يحرمنا أجركم. شفتوا كيف يا مشايخ؟ وقال في الزمر: لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف. التقوى الحالة شيء ثاني، اتقوا ربهم في كل شيء، يتق الله ويعلى نفسه. لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف، بس مبني من فوقها غرف مبنية. من اللي بناها؟ لا تسأل عن الغرفة، اسأل عن الباني. من هو الباني؟ الله سبحانه وتعالى، فما بالك. ولذلك ما فيه معية مثل معية الرسول صلى الله عليه وسلم مع ربه في الإعراج. أطلق معية وأفضل معية وأعظم معية، ولا فيه طلبت في الآخرة إلا زوجة فرعون: ابني لي عندك بيتا في الجنة. ولم يعني يحسن أخ لأخيه إلا موسى: وأرسله معي هارون أخي اشتد به أزري. شوف كيف. طيب، أما الغرفات فوردت في موضع واحد، فهو في 7. قال الله تعالى: وما أموالكم ولا أولادكم بالتي أموالكم. إذن السياق في فتنة المال والعوال. وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا
فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. فرق ما بين الغرف وبين غرفات. طيب، في آيتين تجدونها: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. انتبهوا لهذه، ونسأل الله أن يوفقنا وإياكم لمرام كلامه. في عندنا آية في الحديد وعندنا آية في آل عمران. يقول الله في آل عمران، انتبهوا معي لتركيب الآية. يقول الله في آل عمران، يقول الله سبحانه وتعالى في آل عمران: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم، تمام، وجنة، تمام، عرضها السماوات والأرض أعدت لمن؟ للمتقين. تمام، فهمتوا هذا الحين الآية؟ تعالوا في الحديد: وسابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء. هذا ايش؟ عرضها كعرض السماوات والأرض، هذه عرضها السماء والأرض، أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ايش الأحسن، تيه ولا تيه؟ ولا ما سمعتوا الآية؟ ما يا بابا، ايش الأحسن، عرضها السماوات والأرض ولا عرضها السماء والأرض؟ يا شيخنا، اللي يقول سماوات رقم واحد، ها يرفع يده. يا سلام، ها يا سلام. واللي يقول سماء 1-0، 1-0، بس تروا بياخذونها منكم بعدين. انتبهوا، إذا أنتم فزتوا عليهم. ليه؟ أولا يا مشايخ، لابد أن نعرف إيش السماء. السماء أن تكون واحدة جمع للسماوات، هذا المعنى الأول، أن تكون واحدة جمع للسماوات، رجل رجال، سماء سماوات. قال الله تعالى: ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح. وإما أن تكون كل ما علاك فهو سماء، كل ما علاك فهو سماء. إذا الورقة سماء على راسي، والسقف سماء على رأسنا، واللي فوقه سماء عليه، واللي فوقه سماء عليه. كيف؟ تعالوا نشوف القرآن الكريم ايش يقول. يقول الله سبحانه وتعالى: فليمدد بسبب إلى السماء. إذا السماء هنا ايش؟ السماء بمعنى السقف، يمد يده إلى السماء. يقول الله تعالى: يرسل عليكم مدرارا، السماء مدرارا، يرسل السماء عليكم مدرارا. ايش السماء؟ ايوه، تعادلتوا، خلاص 1-1. إذا يرسل عليكم السماء مدرارا، إذن السماء هنا وش؟ المطر. طيب، وأنزل من السماء رزقا، أنزل من السماء رزقا. إيش السماء هنا؟ أنزل من السماء رزقا، السحاب. السماء هنا معناها السحاب. طيب، فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في الجو، يصعد في السماء. وين راحت الآية؟ يصعد في السماء. إذن السماء بمعنى إيش؟ السماء بمعنى الجو، بمعنى الجو. هذه وحدة. إذن اختلف المعنى، السماء لها كلام والسماوات لها كلام. إذن هنا في سورة العمران قال سارعوا، وهناك قال سابقوا. العمران سارعوا، والحديد سابقوا، أي ففيها السباق وفيها المسارعة. هذه آية الحديد. طيب، عرضها السماوات والأرض، اتفقنا على أن السماء أعظم من السماوات، السماء أعظم من السماوات. بعدين إيش قالوا؟ قالوا أعدت للمتقين. هناك أعدت للذين آمنوا، والإيمان
أكثر من المتقين، الذين آمنوا بالله ورسله أكثر من المتقين. إذا هنا قال أعدت للمتقين، إيش صفتهم؟ الذين ينفقون في السراء والضراء إلى آخره. هناك لا، أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، والرسل ليس مع هؤلاء، الرسول ليس هنا والرسول هنا. تمام؟ طيب، بعدين بعد ما قال الله سبحانه وتعالى أعدت الذين آمنوا بالله ورسله، زاد فيها ذلك فضل الله. هذيك ما فيها فضل الله، زيادة بس، لا زيادة واحدة ثانية اللي هي والله ذو الفضل العظيم. وإذا قال الله سبحانه وتعالى والله ذو الفضل العظيم قصر الصفة على الموصوف، فأي فضل بعد فضل الله. إذا سورة الحديد أبلغ من سورة آل عمران. يجيكم تركيب في القرآن يقول لا جناح عليكم وليس عليكم جناح. يستعمل القرآن لا جناح عليكم في الأمور الشاقة، في الرضاع، في الطلاق، في الوصية، في الصلح، في الرضاع، في الفطام. ليس عليكم جناح يستخدمها في أدب الاستئذان والأكل جميعا أو اشتاتا. إذن هذان التركيبان تجدونها في القرآن الكريم. فهذا ليس عليكم جناح يستخدم في الأمور السهلة، الاستئذان والسفر والكلام هذا. في ليس لا جناح عليكم في الأمور الشاقة والقوية، وزي الصلاة في الحرب، الطلاق، الرضاع إلى آخره. تمام؟ طيب، استخدم الله سبحانه وتعالى، نختم يعني على أساس الوقت عليكم. يقول الله سبحانه وتعالى ترد عبارات، خلوكم معي دقيقة واحدة. ترد عبارة الفوز المبين، وترد الفوز الكبير، وترد الفوز العظيم. وردت في القرآن الكريم فوز كبير، فوز مبين، فوز عظيم. كل واحدة قلت لكم يا مشايخ لها هدف. أما بالنسبة لقوله سبحانه وتعالى في سورة الأنعام من يصرف عنه هي في الأنعام، هي ولا الأنعام؟ هي في الأنعام من يصرف هذه. يقول في القرآن إيش قبل؟ قلت لكم اربطوها بالسياق القبلي والبعدي. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. إذن يخاف إيش؟ من العذاب العظيم، من يصرف عنه يومئذ، يصرف عنه العذاب، من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه. إذن صرف العذاب رحمة. أنت تخاف من العذاب يوم عظيم، صرفك الله عنه، إذن رحمة، فقد رحمه. وذلك الفوز المبين، الظاهر البارز أمامك. إذا إيش قال إيش؟ من يصرف عنه، هبال بس إيش وحده صرف، إذا صرفه نعمة. تمام. في البروج إيش قال الله سبحانه وتعالى؟ إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم البروج جنات تجري من تحتها الأنهار. إذا كم هبالهم؟ جنات تجري من تحتها الأنهار. وانتبهوا الكلمة تجري من تحتها، إيش السر البلاغي في من تحتها؟ وبعدها يقول من تحتها. انتبهوا، يجيكم في الآية اللي بعدها. إذن تجري من تحتها الأنهار، إذن ثنتين، ذلك الفوز الكبير. إذا هناك وحده فوز مبين، الكبير ثنتين، جنات تجري من تحتها الأنهار. طيب، في الآية الأخيرة هذه في آية التوبة، خلوكم معي معليش تحملوا. خلوكم معي نبوكم. إذا قال الله سبحانه وتعالى في القرآن وعد ففيها خير. إذا قال أعد أو أوعد
انتهت الشر يأتي. وإذا قال الله سبحانه وتعالى وعد الله الذين آمنوا، وعد الله المؤمنين والمؤمنات، المؤمنين اللهم اجعلهم منهم يا رب، الله يجعلكم منهم في هذه الساعة. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ومساكن طيبة في جنات عدن، ورضوان من الله أكبر، ذلك الفوز العظيم. طيب يقول برضه والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم. أباكم تتعادلون، أنتم الحين متعادلين، نبغى هذا الحين اللي يفوز وتنتهي. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها. يقول إيش؟ رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. هناك يقول تجري من تحتها الأنهار، هنا يقول تجري تحتها الأنهار، بس خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. إذا عرفنا كل ما مد في هذا كثرة الجنة الفوز. طيب ليش هو قال تجري من تحتها وتجري تحتها؟ يقول هناك تجري من تحتها وهنا يقول تجري تحتها. تجري تحتها ومن تحتها. كلمة إذا قال تجري من تحتها، إذا قال تجري من تحتها فهو نعيم وتنعيم، نعيم وتنعيم. أنت في الجنة وفيك صورك ما شاء الله تبارك الله، اطالع كذا وانت على الكرسي تشوف الأنهار تجري من تحتك، وتشوف العين الخاصة بك معك، تصاحبك هذه العين أينما ذهبت. وهذا قال تجري من تحتها. ولذلك دخل الرسول صلى الله عليه وسلم في المؤمنين والمؤمنات التي تجري تحتها من تحتها، لم يدخل هناك عليه الصلاة والسلام ذيك السابقون الأولون. فهذا فرق ما بين هذا وهذه. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يغفر ذنوبكم وأن يستر عيوبكم وأن يرفع درجاتكم في عليين. تمت المحاضرة بحمد الله وتوفيقه، وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.